ناشدت على عائلة قبل يومين وقلت لهم يا اهل المروة والغيرة تعالوا شوفوا هاي العائلة وين نايمة. شوف هذا بالفيديو السابق بعض، قسما بالله هنا نايمين، هذا مكانهم، هذا اللي ينامون بيه. وقلت لهم احنا قاعد نبني بالبيت مالتهم ومحتاجين بس 2,000,000 دينار عراقي. شوفوا البيتين وشوفوا من اللي يتبرع بال2,000,000 دينار عراقي. لكن اهل الخير ما قبلوا يخلون هاي العائلة تسكن بهذا المكان. الشاعر الحبيب مهند العطواني من محافظة كربلاء يتبرع لنا ب2 مليون دينار عراقي، وإن شاء الله سيكتمل هذا الحلم وتسكن به عائلة أيتام، عائلة فقيرة متعففة. البيت 150 متر مربع على استقبال إن شاء الله كامل، مطبخ بنفس الوقت كامل، والسقوف بعد موجودة. هذا البيت كان متوقف فقط على 2 مليون دينار عراقي، والآن إن شاء الله سيكتمل وراح يشوف النور وتسكن بعائلة متعففة فاقدة للسكن. أحد المشاريع اللي احنا راح تنجز من أهل الخير حصرا، فهنيئا لكل شخص ساهم وشارك بعمل الخير. خلال يومين ناشدت وقلت لك يا معودين احنا باقي لنا فقط 2 مليون دينار عراقي ويكتمل هذا الحلم. الحمد لله والشكر، اهل الخير ما قصروا، فهنيئا لكم وجزاكم الله خير الجزاء والله يوفقكم.